السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ تنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. كما تتشوفوا واقيلا هذا ثاني فيديو نبدا لكم ثاني بالميكات. كما قلت لكم، فايت قلت لكم قبل، واحد السوق هنايا زوين تيكون هي نهار الخميس، وبما ان رمضان جاي على الابواب صافي خص ضروري تبداي توجدي على الاقل dessert في الثلاجة وداك الشيء توفر عليك الوقت والجهد. المهم جبنا هنايا عندنا الليمون، هنا تيقولوا ليه برتقال. جبت هذا غادي نديرو عصير، غادي نقطعو. المهم غنشارك معكم التفاصيل. غادي نقطعو نديرو في الفريكو. عندي هنايا خيزو بغيتها لهادي الجلبانه بسلة بازلاء. هنايا خص ضروري البسله جلبانه معاها خيزو، يعني هاد خيزو ديال الجلبانه. خيزو وقيلا جبت شي 2 كيلو على ما كنظن او 2.5 كيلو. الجلبانه جبت 3 كيلو. المهم راه غادي ندير شوية هنايا وغادي ندير شوية حتى الليمون. الليمون جبت 5 كيلو. الليمون داير هنا 10 جنيه، وقيلا هي وقيلا تقريبا 2 دراهم او ما كاملاش. المهم تقريبا نقول 2 دراهم، ما عرفتش في المغرب شحال داير الصراحه. جبت 3 كيلو الصراحة ديال هادي فراوله ديال ال fraise، ولكن ها الا ما تكلش منها ما شاء الله اللهم بارك، تكل منها 1.5 كيلو على ما كنظن او 1 كيلو. المهم داكشي زوين كامل تكال. وعندنا الجوافه. الجوافه ما عرفتش الصراحة واش كاينه في المغرب، انا ما عمري شفتها، اول مرة نعرفها، عرفتها هنا في مصر، فما عرفتش هي الجوافه. هذه قاصحة شويه، انا جبتها هي العصير، هي قاصحة شويه، خصها مازال تطرى. كاينه شتي هذه طرية كتكال هي هكا وكدار عصير. انا كتعجبني في العصير، ما كيعجبنيش ناكلها هكا. ما عرفتش الصراحه، ما عمري شفتها في المغرب. هيا شفتوا سميتها الجوافه، هي دايرة بحال بوعويد ولكن ما عندها حتى شي علاقة بوعويد، لا في المذاق ولا في واقيلا الشكل تقريبا، اما لا اللون ولا المذاق ولا حتى شي حاجه. اول حاجة غادي نديرو ان شاء الله وقدرنا على هادشي نقيو كامل. اول حاجة يا اختي هي الفراوله. الفراوله هذا ال fraise غادي نديرو في البانيو وغادي ندير ليه الماء نرقدو. شتي بدات تتخسر، جبتهم البارح وخليتها في الميكا، كان عليا نحيدها البارح في الميكا. المهم غادي نغطيها بالماء ونخليها ترقد على خاطرها. بما قطعت الكوافه نديرها في الفريكو. دابا هي هذه fraise رقدناه، الكوافه غسلناها صافي. غادي نبدا نقطعها، نقطع كنحيد ليها هاد الراس. صراحة هذه قاصحة شوية، خصها مازال طيب. هادي وهادي نقطعها انا هي هكا. شفتو كي دايرة من الداخل، فيها العظم حتى فاش كنعصرها هاد كنصفيها، كنعصرها هكا. شاهده شاهده من اهلها. مدي مدي ايه ايه. ماما ماما مدي. هي جبتها قاصحة، نجيبها طرية بالعصير، خصها تكون طيبة. غنبقى نفس الحاجة تنساليها، ديريها في الفريكو تهنيك. فاش تنبغي هادي زوينة، شتي فاش تتكون هكا طرية تتكون زوينة. فاش تنبغي ندير العصير direct في مولينكس مع هذه يا مع الحليب يا مع الماء، عادي كتجي زوينة حتى مع الماء. يا ديري الماء وديري واحد دانون هكا كندير ليها انا في العصير. بعد الخطرات كندير الحليب، فاش ما تيكونش عندي الحليب ويكون عندي دانون كندير دانون والماء، ما كيكونش دانون تندير غير الماء والسكر صافي. هاد الايام شوية رخيصه، هي كاين كيدير لها 20، كاين 25، كاين 15، كاين يدير لها 12 الجيني، كل واحد شحال داير ليها. قطعتها كامله، وغادي نديرها هكا شي 4 د الميكات ولا 5 على حساب. بغيت نوريكم كيفاش كنديرها. كندير ليها هكا، كنسرحها باش الا بغيت حتى شي كمية قليله دغيا دغيا كتسهل عليا. كنسدش الميكا، كندير لها هكا باش ما تاخدش ليا بلاصة كبيرة في الفريك. درت 3 د الميكات. شتي فاش كديري ليها هكا كتجمعيها هكا نفس تحاولي تحيدي وتسدي الميكا اللي غتحطي عليها ديريها عكسها، فهمتي؟ دابا هاد الجهة المحلوله ديريها هكا باش هادي تسد هادي. صافي درت تقريبا 3 د الميكات هكا. غادي نديرهم في الفريغو باش ما يشدوش ليا بلاصة نهائيا. صافي وندوزو للفراوله. الفريز ما غاديش نقطعو بزاف، غادي نحيد ليه هادي ونقيه هكا. صافي مثلا هادي كبيرة غنرميها هكا على جوج. صافي هادشي اللي غادي ندير ليه. اللي ما كبيراش غنخليها كما هي. مثلا هادي صغيرة هي نرميها هكا. اصلا هادشي كامل غيتعصر، يعني ما كاينلاش ناخذ بزاف ديال الوقت وبزاف ديال الجهد. صافي هادي مثلا كبيرة نساليها ونرجع لكم. دابا الفريزه هو ساليتو، هاد الكمية اللي عطاني الحمد لله خير وبركة. الفريز غادي نديرو في ميكات صغيورين، شفتوا ميكات صغيورين باش فاش نبغي نديرو ما نبقاش décongeler الزيت direct، حيت الفريز انا ما كنديروش بوحدو، ضروري تيكون معاه شي حاجة. فهادي على قد العصره وحده. هادي على قد عصره وحده. اختي ساليت واحد، بسم الله ما شاء الله، 1 2 3 4 5 6. ديروا ليا 6 الميكات صغار عامرين، تقدري ديريهم هي هكا في تقدري ديري مع عصره وحده مع الحليب ولا مع الماء اللي بغيتي. وانا كنديرهم مع ال mangue تيجيو زوينين، يا مع ال banane يا مع الليمون. تعجبني ال fraise نزيدو مع اي حاجة اخرى. ايوا غادي نديرهم في الفريكو حتى هما مع الكوافه. صافي غيبقى ليا الليمون والبسله وهذا الجلبانه وخيزو. غنمشي اختي نجلس نقطعهم. الجلبانه خاصها ما جبتش بزاف، انا جبت 3 كيلو، ولكن يدك بوحدك خاصك تجلسي شوية دير نجلس هاد المكان. صافي هذا ما كان ما شاء الله الخير والبركة. للعلم فقط هاد الشيء هاد ال dessert راه غيبقى غيكون في رمضان، غير هو كنحيدو علينا شوية ديال تماره وصافي. السلام عليكم. هذه تتمة ديال الفيديو، ممكن نديرهم فيديو واحد، ممكن نقسمهم على حساب. واخيرا ساليت الجلبانه، شوفيني لابسه، كاين البرد، لابسه peignoir. عسيت الجلبانه تنقات على يومين. الفيديو الاول راه كان البارح، دابا راه النهار الثاني، ودابا راه 11 د الليل. الله يحضر السلامة، الحمد لله على لطف الله. فاش كنت كنقي الجلبانه ولدي نزل مع واحد السيدة وخلاته يختي في الشارع، ما عندنا ما نديرو، هذا اللي قدر الله وما شاء فعل، وضربوا موتور. الحمد لله الحمد لله جات خرجت طريفه، اللهم لك الحمد اللهم الاعتراض. خرجت طريفه. وهاد الجلبانه تنقى نصها البارح، صافي وقفت البارح فاش نزلت نجيب ولدي، صافي وقفت، واليوم كملنا النص. المهم هادشي خرجت لينا صدقات الجلبانه الصراحة عيانه شوية، فيها خاوي بزاف، في هاد هادي شتيها فيها هاد الخاوي، هاد الخاوي صدق بزاف فيها. المهم صافي دابا غادي نقي خيزو. يلا شوية. بس شوية نقيو خيزو. خيزو انا جايباه غليظ، غادي نختارو هذاك الغلاظ حتى نقيو نقطعو، عاد نغسل كلشي مرة واحدة. نقطع هاد هذا خيزو ديال الشتا، تيكون غزال، تيكون زوين، تيكون بنين، ما تيكونش حلو بزاف. ديال الصيف بحال العظيم ما تيكونش زوين، وتيكون اصلا قليل وتيكون غالي. يمكن تاخدي كيلو حتى وقرا تلقاي 30 جنيه 40 جنيه. اما دابا كيلو ونص، كيلو وقيلا 8 جنيه، كيلو ونص ب10 جنيه. كي زوين. نقطعهم ونرجع لكم. يا اختي واخيرا ساليت خيزو حتى هو، غسلتهم. ها باقي الماء. الجلبانه هي حولتها هنايا. دابا غادي نقلبهم باش نقلب. هنا سبحان الله العظيم عندهم هاد المازيج، تقدري تزيدي ليها البطاطا فاش تكوني تطيبيها، ولكن عندهم هاد المازيج ديال البسله ما كتنفع، كتمشي مع هذا، كتمشي هي مع هذا. الجلبانه زعما ما كتمشي هي مع خيزو. في الطياب كتزيدي ليها بطاطا. انا ضروري كنزيد بطاطا على ودي الدراري كيبغيو بطاطا. ها ويلي الدراري كيبغي ضروري بطاطا. نقلبوها بهادي من هنا وراسنا. تبارك الله ما شاء الله. على ما كنظن فايت ليا شاركت معكم واحد الطريقة ديال الجلبانه باش كتنقي الجلبانه، تتكون ساهله ديك الطريقة. كديري، غتلقاوها في القناة، كديري جميلة كبيرة تغلي فيها الماء وكتحطي فيها الجلبانه. كي تتحطي فيها الجلبانه كتحل صافي، كي تتحطيها تتصفيها، ما كتكمل حتى دقيقة في الماء سخون، وكتصفيها وتغسليها بالماء بارد صافي. كتلقاي الجلبانه اصلا محلولة، هي كتبركي عليها هكا صافي تتنزل كاملة صافي. هي كلها محركة. ودابا نديروها في ميكات، غادي نديرها انا في ميكات صغار على حساب، غنديرها في ميكات صغار باش القياس كل اكله، فهمتي؟ انا كثرت ليها خيزو حيت هنايا في الدار تياكلوا خيزو كثر، تيعجبهم خيزو يكون كثير. قطعته غليظ باش نسربي الصراحة، اما انا ما مولفاش كنقطعو غليظ. تبارك الله ما شاء الله. دابا هنا في السوق ولاو تيبيعوا هكاك مقادين الجلبانه مقاده مقطعه كلشي مقاد. كنحيد علينا شوية د المجهود. ان شاء الله رمضان يبقى لنا الوقت نسالو فيه نذكرو فيه الله. املنا في راه كنقضيو باش ما كان كناكلو كاع ليام. هادشي اللي كنجمعو من على الرخامه، الرخامه نقية، واصلا فاش غادي نعاود نبغي نطيبها ضروري غنعاود نغسلها واخا نكون دايرها في الفريك. وحنا اختي سالينا المهمة بنجاح. دابا نسدو هاد البيكات واخا عمرتهم شوية ماشي مشكل. شتي. غير صغيرة. عرفتي اش كتبان في التليفون كبيرة، راه صغيرة. لا لا لا. هذا ماما. What are you? في المغرب كنوجدوا الشباكيه، كنوجدوا سلو، نوجدوا بريوات، كنوجدوا les quiches، ال pâte ديال ال quiche، ال pâte ديال البيتزا، بريوات مالحين. يعني هنايا سبحان الله العظيم ما كلتهم غير هذاك الشيء اللي تياكلوا في الايام العادية هو نفسه اللي تياكلوا في رمضان. بحال قلتي المرقه ديالنا، طواجننا، هذاك الشيء، يعني هما داك الرز والمقرونيه والطبيخ وداك ماكلتهم هي ديال رمضان، هي اللي تياكلوا في الايام العادية. ما عندهمش داك رمضان شي حاجة مميزة في الماكلة. ايوا هي تبارك الله هادي عمرناها. يلا قولوا بسم الله. 1 الله 2 3 4 5 6 7 8 9. دارت ليا 9 البلاستيكات. كاينين بلاستيكات خاويين شوية وكاينين بلاستيكات عامرين بزاف، ولكن ماشي مشكل بزاف ما تنكونوش بوحدنا. ولدي تيساهم وصافي. حنا سالينا، زدنا من علينا شوية ديال تماره، ودابا بقى ليا الليمون. الليمون هو اللي بقى ليا. ودابا اخيرا غادي نديرو الليمون. الليمون انا غسلته مزيان وخليته شوية في الماء. غادي نختار شي هاد الملسين اللي نقيين ما فيهم حتى شي حاجة، هادو غادي نعزلهم بوحديتهم. شتي بحال دابا هادي ما غاديش نكثر، شوية هادي مثلا، هادو لا، هادو غيتقشروا. هادو اللي غادي نحط هنايا، هادو اللي غنحط هنا بوحديتهم، هادو غادي نقطعهم ونديرهم، نقطعهم ونخليهم بقشورهم، نخليهم الكيكه، كيكات اي حاجة تحتاجيه في حتى فاش تديري هذا تتبيله للدجاج ولا شي حاجة كديري الدجاج محمر. المهم كاع اللي غادي نشوفها ملسه تنفع، مثلا هذه غنقطعوها هاد شوية ماشي مشكل، صافي بركة. ايه هادو غادي نخليهم الكيكات كيجيو زوينين، كتجي غزال في الكيكه. صافي وهذا غنقشرو ونقطعوه ونحطوه في الفريغو للعصير. ها هو بعد ما ساليت قشرناه عادي، قشرناه قشور، شتي قشرتو. هاد القشور ما غاديش نرميهم، غادي نحطهم في شي بلاطو ولا شي حاجة صينية، نديرهم فوق الثلاجة، وفيما غادي نخدم الفران حتى نطفيه وغادي نحطهم باش يتحمروا. فاش غيكرموا، باش يكرموا زعما ماشي يتحمروا، فاش غيكرموا غنطحنهم بحال البودره، غتستعمليهم بلاصة ال vanille، حيت هنا بصراحة ال vanille تيكون قليل وما زوينش، فهادو كنديروهم بلاصة ال vanille في الكيكه، في شحال من حاجة كيداروا. المهم قشرناهم وجدينا الليمونه كنقطعها هكا دواور 4، الليمون هي صغيرة شتي، كتقطعيها دواور هكا شريحة، ما فيش العظم، ما فيش العظم نهائيا. واللي بقشورو ها غير شوية، هي كمية صغيرة. هذا هي الكيكه. الكيكه وبعض الخطرات كنحتاجو في الدجاج كما قلت لكم، كنستعملو حتى في الدجاج. ايوا هاد الصغير نديرو دابا في ميكات. هذا نديرو في ميكات صغار باش يكون على حساب. الكمية اللي غنحتاج. المهم يكون مغسول مزيان ونقي، محيد ليه هذا شتي. المهم غنديرهم هادو، غادي نديرهم هنايا كما شتي. شتي هادو درتهم في ميكات. دابا هادي تقريبا نقولي ليمونه ونص. دابا هادي غادي نديرها في كيكة وحده، كل بلاستيكه غادي نديرها في مقدار ديال كيكة 3 د البيضات. كما شاركت معكم واحد الكيكه فايت ليا شاركتها معكم بالشوكولاته والليمون. انا كنت درتيها mandarine، تقدروا ديروا فيها الليمون، ديروا فيها اي حاجة. بالنسبة لليمون كنفرشوا بحال هكا باش ما يشدش ليا بلاصة، ما يشدش ليا بلاصة نهائيا في الفريك، باش يكفيني الفريك. انا ديما الصراحة هذا الشيء اللي كنجمد كنبدا نسرح، واخا ياخذ وقت هكا كنبدا نسرح فيه، ياخذ ليا الوقت، المهم انا ما ياخذش بلاصة. ممكن هاد الميكا ما غاديش نديرها كاملة، ممكن نديرها ونحتاج ليها على حساب الكمية. صافي هكا ندير ليها هكا ما غياخذش ليك بلاصة. ديما الاولى كنخليو هاد البلاصة المحلوله الفوق، كنبدا نحطو عليها. احنا سالينا. شوفوا تبارك الله شحال هاد الليمون اللي كتشوفوا قدامكم 5 كيلو. واحد هذه جات شوية قليله ماشي مشكل. صافي كنبقى كنديرو مع ال fraise مع ال mangue مع banane، كل خطره مع اش كنديرو، ماشي ديما كنديرو بوحدو. وان شاء الله ان شاء الله هو رمضان جاي وغنشارك معكم الطريقة اللي كندير، غتعجبكم طريقه العصير. تيجي بحال fraîche، بحال يلاه جبتيه ويلاه عصرتيه، ما كيبان كاع راه كنت دايرة في الفريغو ولا حتى شي حاجة. ايوا هذه الكمية هي اللي عطاتنا. المهم هذه هي التجهيزات الضرورية اللي كندير فاش تكون الحاجة موجودة في السوق. مثلا دابا الليمون موجود، البسله موجودة، هذا بسلة شنو جلبانه موجودة في السوق الحمد لله. خيزو كاين دابا، خيزو تيكون زوين ديال الشتاء. المهم هادشي موجود، ال fraise هادشي اللي موجود دابا. ديما فاش يكون هادشي ال dessert هكا موجود صراحة نحطو في الفريكو، هو غلط وغلط كبير صحيا، راه شي حاجة صعيبة قاصحة، ولكن تنضطروا خصوصا فاش تيكون رمضان، يعني بحال هادشي تيشد شوية الوقت، تنديرو هكا بالزربه تيقضي لنا الغرض. صافي هادي فيديو ديالنا، طولت عليكم بزاف سمحوا لي. نشوفكم فيديو جاي ان شاء الله، مع السلامة. داكشي اللي درت قبل درته في فريكو، فين ما كنسالي الحاجة نحطها في فريكو. هادي راه من مورا البسله وقيله بشي يومين ولا 3 ايام، كل حاجة كنديرها في نهار. ونشوفكم ان شاء الله في فيديو جاي ان شاء الله، مع السلامة. انتم اوريكم شتي حطيتهم في الفريكو جمدو. صافي هادو هما التجهيزات ديالنا. باي.